في ليلة شتوية قرر 4 أصدقاء من الجامعة، كريم وسارة ويوسف ومي، إنهم يدخلوا مستشفى مهجورة على أطراف المدينة. المستشفى اتقفل من 50 سنة بعد حادث حريق غامض، والناس كلها بتقول إن أرواح المرضى لسه محبوسة جواه. الأصدقاء كانوا بيصوروا فيديوهات رعب للقناة بتاعتهم على اليوتيوب، وقرروا إن دي تبقى الضربة الكبيرة اللي ترفع القناة للترند. لما وصلوا المبنى واقف زي وحش قديم وسط الضباب، الحيطان متشققة والزجاج مكسور، لكن الغريب إن نور خافت كان بيظهر من شباك في الدور التاني، مع إن المكان مفروض ما فيهوش كهرباء. فتحوا الباب الحديدي بصعوبة، وصوت صريره كان عالي كأنه بيزعق. جوه الممرات طويلة مظلمة، والريحة خانقة كأنها خليط بين صدأ ودم قديم. كريم حاول يهزر وقال: يا جماعة، ايه رأيكم نسيب الكاميرا شغالة ونشوف لو في شبح هيقول لنا هاي؟ لكن يوسف اللي كان دايما أهدى واحد وقف جامد وقال: استنوا، سامعين؟ كان في صوت خطوات جاية من آخر الممر، بس لما وجروا الكشاف الممر كان فاضي. لقوا غرفة كبيرة مليانة ملفات طبية، كل ورق متآكل من الزمن. سارة بدأت تقرأ بصوت عالي: حالة 213، مريض دخل بعد ما ولع في نفسه، مات بعد يومين. حالة 214، مريض اتنقل بعد ما عض الممرض. يوسف قطعها: بلاش نقرأ الحاجات دي، كأن في حد مش عايزنا نفتح الملفات. وفجأة باب الغرفة اتقفل لوحده، والكشاف بتاع مي طفى، ولما النور رجع لقوا إن الملفات كلها اتبعترت على الأرض كأن في حد قلبها. بعد ما طلعوا من الغرفة قرروا يروحوا جناح العمليات. المكان لسه فيه سرير عمليات محطوط في النص ومتلطخ بآثار سودة. سارة قربت من السرير، وفجأة جهاز تخطيط القلب اللي كان مكسور على الحيطة اشتغل. الشاشة أظهرت نبض، وبعد ثواني صوت أنين خرج من الممر. ولما بصوا شافوا راجل بلبس دكتور قديم واقف بعيد، وشه مش باين من الضلمة. يوسف صرخ: يا جماعة، هو بيتحرك ناحيتنا! جيروا بسرعة لحد ما وصلوا لقسم الطوارئ. هناك لقوا اللوحة قديمة على الحيطة مكتوب عليها: تم إغلاق المستشفى بعد وفاة 36 مريضاً في الحريق، لكن لم يعثر على أي جثث. الأربعة وقفوا يتبادلوا نظرات رعب. سارة همست: يعني الجثث لسه هنا؟ وفجأة كل الأبواب حوالين القسم اتقفلت مرة واحدة، وبدأت أصوات صراخات من كل مكان. حاولوا يجروا للباب الرئيسي، لكن لما خرجوا اتصدموا. المبنى من بره كان مضاء بالكامل، والستاير متفتحة، والناس ماشية جوه كأن المستشفى شغالة فعلا. ممرض مر من جنبهم وقال بابتسامة باردة: اتفضلوا، دوركم في الكشف جاي. ولما بصوا لبعض لقوا الباب اللي وراهم اختفى. الأصدقاء بدأوا يتحركوا بين الممرات وهم في حالة ذعر. فجأة اتفتح باب لوحده وخرج منه سرير بعجل كأنه بيتزق، مع إن مفيش حد ظاهر. على السرير كان في جثة محروقة، نص وشها سايح. فتحت عينها وقالت بصوت متقطع: احنا لسه هنا. سارة وقعت على الأرض من الرعب، وكريم شدها بسرعة. لكن لما بصوا وراهم لقوا الممر اتملى بمرضى لابسين هدوم مرضى قديمة، جسمهم مشوه ومحروق. يوسف صرخ: في مصعد هناك، لو نزلنا يمكن نلاقي مخرج من البدروم. دخلوا جوه المصعد بسرعة، والأبواب اتقفلت. الأزرار كانت مكتوبة بأرقام غريبة، بدل ما يكون 1 2 3 كانت مكتوبة A B C D. ضغطوا على أي زر المصعد بدأ ينزل ببطء، لكن فجأة اتوقف. النور قطع، وبصوت معدني مش بشري المصعد قال: الوصول إلى طابق الموت. الأبواب فتحت، قدامهم ممر طويل كله دم على الأرض. دخلوا الممر لحد ما وصلوا لغرفة عمليات غير عادية.
الجدران كانت متغطية بمرايات مكسرة، وكل انعكاس بيوريهم نفسهم بشكل مختلف. يوسف انعكاسه لابس كفن، سارة انعكاسها مش موجود أساساً، كريم انعكاسه بيضحك ضحكة مجنونة، مي انعكاسها مغموسة في دم لحد رقبتها. وفجأة واحدة من الانعكاسات اتحركت من غير ما هم يتحركوا، مدت ايديها من المراية وحاولت تسحب مي جوه. بعد ما هربوا بالعافية وصلوا لمكتب المدير، لقوا دفتر قديم مكتوب فيه: لم تكن حريقاً، كانت تجربة، استخدمنا المرضى كعينات لاختبار علاج جديد، التجربة فشلت لكنهم لم يموتوا، المستشفى ما يزال يحتفظ بهم. يوسف قال بصوت واطي: يعني هم مش أرواح، هم أسرى هنا. وفجأة المكتب كله تهز والحيطان بدأت تنزف دم. في نص الفوضى مي اختفت. فضلوا يدوروا عليها ويصرخوا باسمها لحد ما لقوا صوتها جاي من غرفة الحجز. دخلوا بسرعة، لقوا مي قاعدة على الأرض، عينيها سودة بالكامل وبتقول بصوت مش صوتها: أنا شفتم كلكم، انتوا كمان هتفضلوا هنا زيي. حاولوا يشدوها معاهم بس كانت بتقاوم، كأن في قوة بتسحبها لجوه. ولما أخيرا خرجوا باب الغرفة اتقفل وصوتها اختفى. دلوقتي بقوا 3 بس. رجعوا يجروا ناحية المدخل، لكن الممرات بقت مختلفة، كل ما يفتحوا باب يلاقوا نفس المكان. كريم قال: احنا محبوسين في حلقة، المستشفى ده مش مكان، ده فخ. سارة بدأت تنهار وتصرخ، وفجأة لقت نفسها واقفة قدام نفس الممرض اللي شافوه أول مرة. ابتسم وقال: قلتلكم دوركم جاي، دلوقتي انتوا المرضى. الكاميرا اللي كانوا بيصوروا بيها وقعت على الأرض. آخر لقطة مسجلة يوسف وسارة وكريم بيتسحبوا جوه الغرف وصوتهم بيصرخوا، والممرض واقف بيكتب حاجة في ملف جديد. الملف مكتوب عليه: حالة جديدة 215، تم القبول بنجاح. وبعدها الكاميرا اتقفلت. النهاية، أو يمكن المستشفى لسه مستني زوار جداد. كان أحمد راجع من الشغل متأخر، حوالي الساعة 1 بعد نص الليل. الجو هادي والشارع شبه فاضي. وهو ماشي سمع موبايله بيرن، رقم غريب مش محفوظ عنده. رد وهو متضايق: ألو، مين؟ صوت غريب رد: أحمد، دي آخر مكالمة هتسمعها قبل ما تختفي. أحمد ضحك وقال: إيه الهزار السخيف ده؟ مين بيتكلم؟ لكن المتصل قفل والهوا بقى تقيل فجأة، كأن الدنيا اتغيرت حواليه. بعد دقيقة الموبايل رن تاني، نفس الرقم. أحمد رد وهو متنرفز: لو ما قلتش انت مين هبلغ الشرطة. الصوت رجع، المرة دي أهدى لكنه أوضح: بص حواليك، شايف العربية السوداء اللي وراك؟ أحمد لف بسرعة وفعلا شاف عربية سوداء راكنة بعيد من غير أضواء، كأنها بتستناه. قبل ما يقول أي حاجة الصوت قال: ما تجربش تهرب. أحمد جري بسرعة ناحية بيته، فتح الباب ودخل وهو بيترعش. لكن فجأة الموبايل رن تاني، الصوت: جميل، دلوقتي انت في الأوضة، شايف المراية اللي قصادك؟ أحمد بص حوالين الشقة وكان في فعلا مراية في الصالة، لكن الغريب إنه شاف نفسه واقف ومعاه الموبايل، بس في الانعكاس كان وشه متشوه كأنه ميت من سنين. الموبايل رن للمرة الرابعة، المرة دي الصوت كان أوضح من أي مرة: الوقت خلص يا أحمد، انت مش هتسمع غير المكالمة دي، وبعدها هتبقى مجرد انعكاس زي باقي اللي قبلك. وفجأة
النور قطع، الموبايل وقع من إيده. آخر حاجة اتسجلت صوت خطوات بتقرب وصوت نفس تقيل، وبعدين صمت. تاني يوم الجيران بلغوا عن شقة فاضية ما فيهاش حد، لكن الغريب إن المراية كانت معلقة وعكس صورة أحمد وهو ماسك الموبايل وبيصرخ. بعد اللي حصل الشرطة دخلت الشقة تفتش. الموبايل بتاع أحمد كان واقع على الأرض، البطارية فصلت، لكن الغريب إن في رسايل SMS متسجلة من الرقم المجهول. كل الرسايل كانت متكررة: أنت التالي، لا تحاول المقاومة. والأغرب إن الرسائل متسجلة بتاريخ اليوم اللي بعد اختفاء أحمد. محمود صديق أحمد هو اللي مسك الموبايل بعد ما الشرطة قفلت المحضر على إنه اختفاء غامض. قرر يتبع الرقم بنفسه. في نص الليل جاله اتصال من نفس الرقم. محمود فتح السماعة وهو بيحاول يبان شجاع: ألو، أنت مين؟ أنت اللي خطفت أحمد؟ الصوت رد بنفس النبرة المريبة: لا، أحمد ما اختفاش، هو لسه معانا مستنيك. وفجأة محمود سمع في الخلفية صوت أحمد بيصرخ: اوعى ترد يا محمود، اوعى! وبعدين الخط اتقطع. محمود حاول يعمل تتبع للرقم، لكن كل مرة يطلع في مكان مختلف. مرة من الصحراء، مرة من البحر، مرة من جوه بيته هو نفسه. وبدأ يحلم بكوابيس غريبة. يشوف أحمد محبوس في مراية، يسمع رنة الموبايل طول الليل، يشوف نفس العربية السوداء واقفة تحت بيته كل يوم الساعة 3 الصبح. محمود رجع شقة أحمد علشان يدور على أي دليل. هناك لقى ورقة صغيرة ورا المراية مكتوب عليها: المكالمة الأخيرة، لعنة، كل واحد يرد دوره بيجي بعده. الرقم بينتقل من شخص للتاني. محمود مسك المراية وبص، وشاف أحمد واقف جواه بيبصله بعيون فاضية. أحمد مد إيده من المراية ووشه بيتشوه أكتر وقال: أنت اللي بعدي، استعد. الساعة قربت 3. موبايل محمود رن. الرقم كان نفس الرقم. إيده بتترعش وهو بيقرب يرد، لكن قبل ما يرد المراية وراه بدأت تتحرك لوحدها. المكالمة الجاية هتكون ليك. الرقم المجهول لسه بيرن، ومحدش عارف مين الضحية اللي جاي.